شرك، الطيرة شرك. فهم تركوا المكروه وهو الكي والاسترقاء، طلب من الناس، وتركوا الشرك وهو التطير، وهو التشاؤم بالأشياء، وأنها تصيب الإنسان إذا اعتقد فيها، وهي من فعل الجاهلية. كانوا يتطيرون، يعني يتشاءمون بالطيور في طيرانها واتجاهاتها وأنواعها. كانوا يتشاءمون بالبومة ويظنون أنها تدل على الموت، وأنها إذا وقعت على بيت أحد فإنه سيموت. كل هذه من خرافات الجاهلية. نعم.